السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا أهلا بيكم وسهلا باللي بيسمعونا في قناة عالم التعليم. وتعالوا كده نعمل برنامج خفيف نسميه خلطة مصرية أصيلة. عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بأحسن حال. النهاردة أنا جاي أتكلم معاكم في موضوع كده بيعمل دوشة حلوة قوي في كل بيت مصري، غير طبعا موضوع الثانوية العامة اللي اتكلمنا عليه في فيديو قبل كده. هسيب لك اللينك بتاعه في الكومنتات. موضوع ممكن تلاقي فيه قرايبك بيتخانقوا عليه على سفرة الغدا عادي ولا فرق معاهم. هو الفرق بين الصعايدة والبحراوية. كتير مننا بيشوف الموضوع ده مجرد اختلاف لهجات أو شوية أفشات كده على الفيسبوك، بس صدقني ورا كل إفيه على الصعيدي والبحراوي حكاية بقى، وراها حاجات كتيرة، ثقافة مختلفة بقى، عندك عادات وتقاليد بتخلي مصر دي عاملة زي طبق الكشري اللي مليان بقى نكهات تجنن، مكرونة في رز في عدس في صلصة في دقة في بصل في حمص. هو احنا فعلا كائنات فضائية جايين من كوكبين مختلفين، ولا احنا في الآخر ولاد بلد واحدة مصريين؟ طب تعالى بقى نتعرف على الأسرار دي بالتفاصيل الممل وبشكل كوميدي جدا، ودايما نفتكر ان احنا كلنا مصريين. بص يا سيدي، علشان تفهم ايه الزهرة دي لازم نرجع لأصلها. جغرافية البيئة بقى بتلعب دور كبير جدا في تكوين الشخصية. الصعايدة بقى هما الأرض الصلبة بتاعت مصر. تخيل كده الصعيد الأصيل من قلب الصعيد الجواني، من أرض الشمس الحامية والجبال والنيل اللي بيجري هناك. الحياة هناك زمان كانت بتعتمد على الزراعة والاعتماد على النفس، وكلمة الراجل دي ليها قيمة زي الذهب، وده اللي بيخليهم جدعان بجد. كلمة جدعنة عندهم مش شعار، دي أسلوب حياة. يعني لو صاحبك صعيدي يبقى سندك وظهرك في أي زنقة. ممكن تطلب منه فلوس يروح بايعلك حتة أرض عشان يسلفك. أنا مش بتكلم كده وخلاص، واللي عنده صعيدي يروح يسأله. وكمان الصعايدة دول أصحاب كلمة وعهد، الكلمة عندهم سيف على رقبتهم. لو قال كلمة يبقى لازم ينفذها، مفيش أصل الظروف ولا أصل كنت بهزر. ولو وعدك بكرة يبقى بكرة حتى لو إيه اللي حصل. وعندهم كمان اعتزاز بالنفس والعادات، عندهم كرامة واعتزاز رهيب بنفسهم وبعاداتهم وتقاليدهم، وده بيظهر في لبسهم الجلاليب الأصلية وطريقتهم في الكلام وحتى المشي اللي بتكون بوقار. وكمان عندهم تقل قوي في القعدة، يعني لما بيقعدوا مع بعض كلامهم بيكون ليه وزن وما بيحكوش اي حاجة كده وخلاص. الجدية والرزانة دي بتظهر في اول الكلام. لا لي بقى للبحراوي اللي من الدلتا والمدن الكبيرة زي اسكندرية والقاهرة وبورسعيد والشرقية. البيئة هناك بقى سهول خضرة، بحر مفتوح، تجارة بقى واختلاط وسرعة في الحياة والتفكير، وده بيخليه عندهم خفة دم ورشاقة. تلقائيين كده بيعرفوا يلقطوا الإفيه حتى لو على بعد 100 كيلو. دول اللي عملوا الكوميديا المصرية أساسا. تلاقي الواحد بيعمل أداء كوميدي جدا في الكلام العادي، وعندهم كمان مرونة وسهولة في التعامل، متعودين على الاختلاط والتنوع يا جماعة، فما بيخافوش من الجديد وسهل يتأقلموا مع أي وضع. حتى لو وديتهم الهند، سرعة البديهة عندهم، ردود سريعة بقى وحاضرة، بيعرفوا يلقطوا الكلام ويحولوه لقفشة تطلعك من مودك. سلاسين بقى في القعدة، بيحبوا الضحك والهزار واللعب، ما يعرفوش حاجة اسمها نكد. أهم حاجة عندهم الروقان والمزاج. تعالى لي بقى على الصعايدة اللي لهجتهم مميزة فيها مد وتفخيم للحروف، وتحس ان الكلمة بتطلع من اعماق الارض. لما بيتكلموا تحس انهم بيحكوا قصة حقيقية، والصوت فيه عمق. يعني كلمة جميل ممكن تطلع من الصعيدي جميل، تحس ان الجمال ده ملوش اخر. وفي الفاظ كمان بتميزهم زي ابويا وامي واقعد وروح وتعالى، والفاظ كتيرة انا معرفهاش، بس انتوا اكتبوا لنا في الكومنتات، واكتبوا لنا انتوا بتتابعونا من اي محافظة. الميزة بقى في لهجتهم ان لهجتهم دي ليها وقار، بتعبر عن الأصالة. ممكن تكون حد احيانا، يعني لما يكونوا جادين. اللهجة الصعيدي دي بتعبر جدا عن المشاعر. يعني مثلا لما الصعيدي يقولك انا جاي ازورك، تحس ان انا جاي ازورك دي جايه بقى من عمق التاريخ، مش مجرد زيارة عادية، دي زيارة واحد صعيدي. البحراوية بقى لهجتهم سريعة وخفيفة، بيرموا الكلام بسرعة وبخفة دم. الراء عندهم بقى بتكون خفيفة بقى، مش مفخمة زي الصعايدة. الإفيهات بقى بتطلع بسرعة البرق، وميزتهم في سرعة البديهة والقفشات اللي بتطلع في أي موقف. وكلمة ياه دي عندهم بقى بتعبر عن كل مشاعر الكون، سواء متضايق زعلان فرحان،
حسب كل واحد ومشاعره. الميزة بقى عندهم خفة الدم في الكلام، وسهولة بقى تداول الألفاظ العصرية، ومناسبين جدا للتمثيل الكوميدي والقفش. مثال كوميدي بقى البحراوي لما يقولك يا عم انت بتعمل ايه بنبرة كلها هزار، حتى لو كان بيتكلم في موضوع جد، او ياه دي كانت خروجة آخر حلاوة، دي بقى بتعبر عن قمة السعادة. هنا بقى بتظهر اختلافات تانية في الحياة اليومية بتخلينا نضحك على نفسنا ونعرف إننا بجد أجمل خلطة. تعالوا نتكلم بقى عن العادات والتقاليد، وكل واحد بقى في مصر وكل محافظة يعتبر وكل قرية ومركز ليها طقوسها المقدسة اللي ما ينفعش تتخلى عنها. في الأكل وفي الشرب تلاقي الصعيدي بقى يعشق العسل الأسود والجبنة القديمة والعيش الشمسي والفايش. الأكل عندهم مش مجرد أكل، ده اجتماع عائلي ليه طقوسه. تلاقي طبق الملوخية الناشفة مع الفتة أو صينية بط بالبرتقان أو رز معمر، ياه. البحراوي بقى ده ملك السمك بجميع أنواعه، الكشري بقى والملوخية الخضراء، الفول المدمس بقى بالزيت الحار. الأكل عندهم ممكن يكون سريع وممكن يكون سندوتش بقى يتاكل في أي حتة، بس لازم طعمه يكون جنان. تعالى بقى في المناسبات الاجتماعية الأفراح بقى والجنازات، ربنا يحفظنا ويحفظكم. الصعيدي بقى الفرح عنده 7 أيام وليالي، رقص عصاية بقى وأغاني نوبي وتحديات للرجالة بقى وولايم كبيرة. ما أقولكش بقى على كرم الصعايدة في الأكل. العزا بقى بيكون فيه وجبات ضيافة وقراءة قرآن وتكافل اجتماعي قوي جدا، بيبين لك ولاد الصعيد قد ايه متكاتفين. البحروية بقى الفرح عندهم فيه دي جي واديله بقى في الأغاني الشعبي ومهرجانات، رقص متواصل بقى وفساتين سواريه. إنما العزا ممكن يكون أبسط طقوس لكن في مؤازرة وحضور كبير من قرايبك وصحابك. في التعامل بقى مع الزوار الصعيدي ده لو دخل ضيف في قلب بيته بيقلب البيت كله عشان يكرمه. يا ولدي أذبح لك خروف ده، هات الطيور دي، افرش الصالون الصغير ده. ده الكرم عندهم بيوصل لمستوى البطولة، ياخدوا جايزة نوبل في أجدع ناس. إنما البحراوية يا عم انت جاي من بدري ليه؟ طب تعالى اقعد في كوباية شاي ولا نسكافيه. خفة دم وكرم برضو بس بشكل أكتر مرونة، محتاجش استعدادات قتالية زي الصعايدة. وفي الآخر وبعد كل الضحك والاختلافات دي بنرجع لنقطة مهمة أوي، احنا في الأول وفي الآخر كلنا مصريين. الاختلاف ده هو اللي بيخلينا أغنية وبيخلي ثقافتنا متنوعة ومبتكرة. القوة على فكرة في التنوع. تخيل مصر كلها بنفس الشخصية وبنفس اللهجة تبقى مملة جدا، إنما التنوع ده هو اللي بيخلينا حلوين. الصعيدي بجدعنته وأصالته بيكمل البحراوي بخفة دم ومرونته. في الشدة بنبقى ايد واحدة، لو حصلت اي حاجة لا قدر الله بتلاقي الصعيدي والبحراوي، الفلاحي والنوبي والبدوي، المهندس والفلاح والدكتور والمحامي والسباك وعامل النظافة والنجار كلهم بيقفوا جنب بعض ايد واحدة. كل القفشات والاختلافات دي بتختفي في لحظة واحدة وبنبقى كلنا ايد واحدة. في الاخر يا سادة يا كرام، مصر دي عاملة زي طبق الكشري بتاعنا، فيها رز ومكرونة وعدس وحمص وبصل مقلي وتقلية وشطة ودقة. كل مكون لوحده ليه طعم بقى مختلف، بس لما بيتجمعوا مع بعض في طبق واحد بيعملوا نكهة ملهاش زي أي حد في الدنيا، ملهاش أي مثيل. الصعايدة والبحراوية وكل أهل مصر هما المكونات اللي بتخلي طبق مصر ده أحلى طبق في الكون. فبلاش بقى خناقات على مين أحسن، كلنا سمنة على عسل أو بالأصح شطة على دقة. إيه رأيكم بقى في الخلطة المصرية الأصيلة دي؟ وهل عندكم حكايات كوميدية عن الفرق بين الصعايدة والبحراوية؟ ياريت تشاركونا بقى رأيكم في الكومنتات، ونتقابل بقى في برنامج جديد اسمه برنامج الخلطة المصرية الجديدة، ده طبعا برعاية قناة عالم التعليم. ما تنسوش بقى اللايك والسبسكرايب وتقولولي رأيكم في الكومنتات، بيفرحني جدا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.